كريبو البطيمه هذه ما لقيتش وين نروح انايا. كنت حي قصديريه، سكنت في القصديريه هذه، ومن بعد حي الغابة القصديريه ريبوها، كريبو حي القصديريه هذه تاع les Palmiers. انا لقيت برا، لقيت روحي برا وانا بربع دراري مشرد برا من الشارع للشارع. شتا ولادي البارح تشمخو، يومين هادو تاع شتا، يعني حالي حال الله، مطارح مشمخين، ولادي نغطي فيهم بالنيلو، نغطي فيهم بالنيلو، ندير لهم كوبرطات من تحت وندير عليهم النيلو من الفوقا باه الشتا ما تسيحش عليهم. نخمو على دراري ما نخموش على عمرنا. عندي بنتي 11 سنة في عمرها، عندها روماتيز في الدم ومريضه عينيها، وطفل صغير تحرق لي، الا ما يشوفش الزوخ لي الوالي لينا يشوف على جال وجه ملايكات. كي نقولوا لهم شنو يقولوا ماما نحشم نروح ليك، البنات يحبوا يسبوهم يعروهم، يقولوا راكم ساكنين في الشوارع ما تدناش لينا ما تقعدوش معانا، يسبوهم. ولا ولي كل ما يروحوليش ليهم، كي نقولوا نوضوا الصباح اللي كل يقولوا ماما ما نروحوش.